بسم الله، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم خوتي وخواتاتي. اليوم إن شاء الله غادي نصايبو سباكيتي بالدجاج و la sauce béchamel. هنايا عندنا الدجاج مقطع رقيق، طريفات بحال هكذا رقيق. عندنا les champignons، عندنا البصله مشلضه والثومه، عندنا شوية ديال البزار وشوية ديال الملح. عندنا الملحة والبزار. انا غادي نصايبها بسباكيتي لاني ما عنديش ديك المقارونيه tagliatelle، ما عنديش. غادي نصايبها غير بالسباكيتي ان شاء الله. حنا غادي نتلاقاو مع ندوزو نصايبو، نردو هذا الشيء يطيب، من بعد نصايبو la sauce، نصايبو sauce béchamel. هنا غادي ناخذ المقله ديالتي كما كتشوفوا، غادي ندير فيها الزيت، شوية ديال الزيت. انا نطيب بالزيت البلديه. نشعل البوطه، نديرو المقله ديالتنا. هنايا درنا الماء ديالنا فاش غادي نديرو السباكيتي تسلق. نديرو فيها شوية ديال الملحة. بسم الله، نبوس اليد ديالنا كيف ما تيدير داك الشاف كيمو، تحية ليه. نقيطه ديال الزيت البلدية، نغطيوها ونخليوها طيب. هنايا ملي سخنت ليا البصله، عفوا ملي سخنت ليا المقله، غادي ندير الزيت. ها يا سيدي ربي ما عرف مالي، سمحوا لي. ملي سخن ليا الزيت غادي ندير البصله. ومع الثومه، البصله والثومه نديروهم بجوج. نخليهم غير يتشحروا واحد شوية ونزيدو الدجاج. هنايا ملي تشحرت لينا البصله غادي نزيدو الدجاج. نخليو الدجاج يطيب مع البصله، يتقلى مزيان حتى يتقلى مزيان، عاد نزيدو ال champignons. هنايا دابا صافي تقلى لينا هذاك الدجاج، اللحم. عرفتي منين جبت اللحم؟ الاكثرية كنطيب اللحم انايا بزاف. المهم هو تقلى الدجاج مع البصله والثومه. دابا غادي نزيد ال champignons كما كتشوفوا معايا. غادي نزيد ال champignons الا كانت كتبان لكم، وغنزيد البزار. هنايا غندير داك البزار، الملحة. انا déjà مدايره الدجاج، يمكن دايرة فيه الملحة، ما غاديش نحتاج الملحة دابا. نخليو هادشي يطيب. نشعل على هاد الكاسرونه هادي فاش غادي ندير sauce béchamel. نشعل على هاد الكاسرونه هادي. هنايا غادي ناخذ واحد الموس، غادي ندير الزبدة. بحال نقولوا معلقه كبيرة ديال الزبدة بحال هكذا، نديرو معلقه كبيرة ديال الزبدة. ومرة مرة نحركو، ما نساوش المقيله ديالتنا باش ما تحرقش لنا هادشي. هنا ملي دارت لينا الزبدة غنديرو معلقه كبيرة ديال الطحين، وغادي نحركها حتى نشوفو الطحين تحمر لينا شوية، بدا شوية صفر، باش خصنا نخليو الطحين شوية يطيب. ملي كيتحمر كيعطي واحد المذاق زوين. ما نساوش كيف ما تنقول، ما نساوش الدجاج ديالنا مع les champignons. واحد الريحة طالعه زوينة من ال champignons مع الدجاج. شوفوا داك الشامبينيون راه طلق داك المية ديالته، خليوه يطيب. ما نساوش الطحين ديالنا. خلي الدنيا تغلق باش ندير السباكيتي. حنا مع المقله ديالتنا ما نساوهاش. هنايا كيفاش ها هي صافي الطحين كيفاش تنفخ، شوفوا كيفاش تيولي الطحين. هنايا غادي نزيدو الحليب غير بشوية بشوية، حنا كنحركو. انا هنا غادي نحيد هاد المعلقة، غادي نحط الحليب، غادي ندير الطراب وغادي نبدا. نخلط حتى يطلق ليا هاد الجميلة غلاس ديال السباكيتي حتى يغلى، حتى يطلق، اعوذ بالله عفوا، حتى يطلق. كيف ما كتشوف بحال هكذا. غادي نزيدو الماء، غادي نزيدو الحليب. سمحوا لي والله ما عرفت راسي مالي ساعات ولا. المهم وحنا كنحركو حتى نحسو بالطحين ديالنا راه طلق مزيان. ما ننساوش الجوان، مرة نحركو ما نساوش. دابا انا نحرك هاد المقله هادي هي الاولى. لان هنايا نخليو الدجاج يطيب، نخلط يطيب مزيان، لان صافي غيطيب هنايا، ما غاديش نزيدو نطيبوه في شي بلاصة اخرى، ضروري خصنا الدجاج يطيب. هنايا جميلة غلات ديال السباكيتي ديالي. ما نساوش لان الطحين كيلصق، ما نزيدوش نخليوه اكثر من القياس. هو الاول وحنا كنحركو. انا هنايا غادي ندير شوية الملحة، نديرو في la sauce béchamel ديالنا الملحة، شوية الملحة والبزار. ومرة مرة نحركو حتى تتقال. غادي نشوفو الدجاج ديالنا دابا صافي. هنايا الدجاج راه طاب، انا نشف منه داك الماء ديال الشامبينيون ديال الدجاج. حتى من الدجاج هو بدا كيتحمر، ما نخليوش يتحمر ويقطع، صافي بركة عليه. هذا الجهد ديالو. انا غنطفي على البوطه. ندوزو la sauce béchamel ديالتنا ونبقاو نحركو فيها حتى تتقال، تقل على القياس اللي بغينا حنايا. هنايا la sauce béchamel ديالتنا ها هي تقالت صافي. انا ما بغيتهاش تقال بزاف لان سباكيتي كتبغي la sauce، وهذا هو la sauce ديال السباكيتي ديالتنا. صافي انا بغيتها بحال هذا القوام هذا. هنا غادي نزيد عليها معلقه كبيرة ديال la crème fraîche. هنايا عندي la crème fraîche كيف ما كتشوفوا، انا كتعجبني بالمذاق ديال la crème fraîche، كيعطي واحد المذاق زوين واعر بزاف. ندير جوج معالق كبار باش يعطيو البنه. هنا غادي نطفي البوطه صافي. درت la crème fraîche، غادي نطفي البوطه ونخلي نحرك الطراب. ما نساوش السباكيتي ديالتنا مرة مرة نحركوها، كتجي زوينة بالسباكيتي ولا بديك المقارونيه اللي سميتها tagliatelle، كتجي واعرة حتى هي. ولكن ما عنديش، اللي عندي هو هذا. تنقول دائما حنا في الدار اللي قسم الله واللي عندنا موجود نقضيو به. غادي نخليها هنايا حتى طيب لي السباكيتي. ودابا هنايا السباكيتي ديالتنا هي طابت، غادي صفيناها، غادي نرجعوها هنايا للجميله ديالتنا كما كتشوفوا. غادي ندير عليها la sauce béchamel. ودابا هنايا كيف ما شفنا السباكيتي صفيناها، غادي نزيد هذيك la sauce béchamel نزيد la sauce béchamel اللي درت مع la crème fraîche. وغادي نزيدو الدجاج ديالنا اللي درناه بالشامبينيون والبصله والثومه. ودابا غادي نخلطو هادشي بحال هكذا. حيت هاد المعلقة هادي جاتني صغيرة. جربوا هاد الطريقة هادي ان شاء الله وردوا عليا، كتجي بنينه بنينه بزاف بلا قياس. نحاولوا نبقاو ندخل فيها هاد la sauce هذا، ما نحتاجوش نزيدو الفرماج، باقي عندنا هنايا la sauce نكملوه، نزيدو هاد la sauce اللي بقى عندنا. ملي كنزيدو في هاد la sauce béchamel كنزيدو فيه la crème fraîche، كتعطي واحد المذاق اخر، واحد اللذه، واحد البنه ما نقولش لكم عليها. نتمنى ان شاء الله تجربوها وتردوا عليا ان شاء الله. كتجي بنينه بنينه بزاف. صافي دابا حنا حركنا خلطنا كلشي دابا تخلط عندنا. غادي نجيبو الطبيصلات ان شاء الله وغادي نحطو السباكيتي ديالتنا مع la sauce béchamel.